بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن للمتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق
اللهم افتح عليك. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن الشمس والقمر
زندباد. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. سبحان الله. اللهم افتح عليك. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند محمد رسول الله. زندباد. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرى. سبحان الله. اللهم افتح عليك. اللهم افتح عليك. اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر.
محمد رسول الله. زندباد. يا سيدي يا شيخ، سبحان الله، ما شاء الله. اللهم افتح عليك. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. محمد رسول الله. زندباد. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي فبأي آلاء
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما أحسنت. الله أكبر. اللهم افتح عليك. ما شاء الله. الله طبعا. نعرة تكبير. الله أكبر. محمد رسول الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما الله أكبر. بينهما برزخ لا يبغيان اللهم افتح عليك. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا أحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. بارك الله. اللهم افتح عليك. اللهم افتح عليك. الله أكبر. لا إله إلا الله. شيخ هنداوي زنداباد. شيخ هنداوي زنداباد. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. سبحان الله. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ
الله قال كل شيء. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. شيخ رمضان هنداوي مصري زنداباد. الله أكبر. نعرة تكبير. شيخ رمضان الهنداوي زنداباد. بيدك الجلال والإكرام
أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله فيك. أحسنت يا شيخ.
الله أكبر محمد رسول الله محمد رسول الله زندباد زندباد الله أكبر ما شاء الله حياكم الله حياكم الله اللهم زد لا حول ولا قوة اللهم افتح عليك
شاء الله. الله أكبر الله أكبر محمد رسول الله.
حياكم الله. الله جل جلاله.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين آمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرف القرآن وأسعدنا بسعادة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. آمين آمين. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا. يا رحمن ارحمنا يا رحمن ارحمنا يا رحمن ارحمنا وبقدرتك علمنا وبقدرتك علمنا وبقدرتك علمنا. انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأيد بالحق جنودك المخلصين وتوفنا بكرمك مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم هون علينا سكرات الموت.
صلاة